أزول خاكنت أزول الخومارة طاح اليوم دي استوديو أمازيغ تلفزيون دي هولندا أسا نيغ مساقارة أسيور شوي اختزورين إمازيغن اختزورين تمازيغت الفن تمازيغت را دي ثمواثنا دي تمازغا نيغ دي بارا وحما خاص نسيور عاضغ دي جنوجيو ومثلا محمد أزول خاك أزول أخويا أحمد أنا محمد شكيت وسن سمو الزلد ني تخدم دقيار أنا أنت زورين الفنان تمازيغ عاود أنا شوي خمس دروي بعد ماني أنا محمد أبطوي خويا حميد مخرج زعرف زيا يا يرجع غضام مزيان وما بيغ تصوا كاين قرق عمل صوا كعاود غير القصه يمكن نصح شوي هذا بالزيرو مي غادفغا القسمه دغا العام اللي كمل وكصغري وكسر مي واخا الباغ مي غادي تفضل التحضير مي غادفغا التحضير العام اللي عاود غاس وكصغري وقع ماغا كي راح يوض القسم اللي بزاف تصاوى جديد الحيوانات كل ماركه وغد العام يكمل خزار كي تصاوى نيوا عجبني بزاف تصاوى كي نسوفوس صوافن العام يكمل تفرج كي الطبيعه كي جديد كي تكتشف العام هذا غاميه تفرج دواني غدر تقدس لا تفرج ما نيني ولا كيشكي من متر الدم شكون السيد شي من جمع ذاك كي خرف الملا ومي غادا صل العام النانيه اسعود التحضيريني بديغ تصوا يمكن كاين التلاوات مي غنلقى الصواخ درت مرات 4 مرات مين داكس نتصوا كي غاسنا معاك ايش يعني وذري ذاك ورني غاك التكست دري لك تصوا انا غاك تصوا ماني تما زكم الزوار وغير وثغا مدرسه ماني فاشينير عجبني بزاف ماني بديغ تما كاين نقطه ولا مقرات قاد عداكي تصوا سنيت ثغريد الباديسير زي الباديسير قبل ما داس الباديسير وخا قصه وراخش التحضير خدني تصوات راح خصم من الا تسنغاري بزاف دي حاموش اللي مزيان بازي الشغل كيرو ختني تصوا غاسنت شنو الطباشي نعطي شنو الاقلام الرصاص حوايجني لان تصوا ندير الصبوره ديال القسم باش حنجي بزاف ديال حنجي الصواب انا باش حاسس مري الوالدين ديال مزيان سينا نشوف من كير لا شتي وقت نفس مي دكا تما يتعجب يا صواب مني ولكن قاك عم صور اتبع واش تتبع تما تزوري كوستني غتبع تصوا السني ماش تورا نشاو مثلا محمد تزوري ما داكيش السني لم تني باسي شخور ني مدرسه مزيان سني قاعده دغا ميد البار شخور ايوا زي الباديسير ديو ديج المومنتو قمشي تصوا داك يمكن كاين شي عامين حتى داك دوزيام ري مسا كاع كيجي واحد الجدم الدوكرينو قانص خالد الخطابي إيجا بيولوجي خدم له أنت كي شي الشركة الداخلية حجيني ريت تصوا مليح رانتري اختيد زي بزاف الحوايج تصوا داك اللي عجبني ماني فورتي بدا تصوا شنو التماره تراح ربحها يقولوا تعمان انت ود نهايك كمل شنو تصوا يعني وقت مشات تصوا دي الدافن دي المزياده ديال المدرسه غادي يخر مشات فضغ بار الطبيعه تسمى اذا تعيش نهايك كمل نشدو حنجيني تسمى تعيش الحركه تسمى تصوا ونتصوا ماني ما كي السوق كي ربحها من تفسيني الخزاعه عاود ماني حتى تسين الحوايج الى غادي يجن السفليه تعيش داك الشواط داكي دات يمكن كاين تاوي غدير 4 ساعات نهايك كما جات توا 4 ساعات تاوي تخلي الجيرتي جن ورا جن ميسن عزيزي كي تسني يزدونطيغ طافنا شي حاجه يتكتسينا جوج نجيرات الوحده ونص نجيرتي نا يودي قاش تجي الطويغا تجي تفوت دات تاغا يزغير اسقى تجي فوت دات تاغا تما شلاقي مومنتوني تلي تصوا تما ما يسمى كير هذا عقب واخا مني تصوا دور تسمى داك انا فرش لافت شي حاجه موصانيش تسمى يعني مانيش اختيش نهاية كما اقشدين ورا ماني ذاك الترهيد واك تصوا ريغك ماني ضد مي غاني بروبي سيدي جن امتحان ما خصها تبع الفنون التشكيليه اثنين نغي غير في السعاده ديال الباديسي نشوري خشيت تسمى السعاده واش هاد راح كيخت الرياض وشي الزوشات الشعب الفنون التشكيليه هذا حصوا الزوار غير الناس هذيك الادب الفرنسي غادي شي حاجه ناري نعذاكي كونكورني نشحغ ذاك سنش بعدنا ني تحط قال كيفاس
او الزرغ المدن ناس قنشو تريح وافاس وقاهو والفون تشكيليه اللي قالوا واش صافي الجليش قا مدة راح فاس خصها تراحض وراح خافس راح من هيتم عايش الداخلي وذاك سمين غازا ظهرس كل شيء الزيجان عرزن 400 محضان قد الداخليه استيقاق شيء الكاتراس حبوسات النيه ماني اخت ما قاك مرة ناري السين تدي كامل تزعم ماني مرعب بزاف قمد وونطاغ ذي نعقب غير مدن الناس خصيت هذا العقب غير حسيب الناس قاش مني والزمه اقل شي راه تسواه مليح وازون شي ذا يسقادم اني اني عدري اني تقيم دانيتي المهم قيمه ذني شحال اللي تودي فاس قيمه ذني غير حتى البكالوريا درت سنين رخمني تبع الفنون التشكيليه دي الجامعه كي اكسون بروفونس سيدها فرنسا سيدها فرنسا عاود انا شويه بعد شويه خفاس باش في ذا فاسني عشت ما تني دروكا فاسني عشت لي تجربه تصفحان بزاف تاع فند العمل الزكارو ذا عفان بزاف لان خايفين يكون يدير شي شيء الحاله الميغران تاعي تصحى الداخلي اني يخي شو بزاف ماشي جادي محضان شنو الوالدين اللي اختني يجي شي المغربي راه قاتل ندير هولندا تعيش غادي لوحدي وخديت شي حد شي جادي مزيانا ولكن تما قاك العام وسنان يبدا يتبدل الوضعيه تقول شوي واش دار وقت اللي قاك شو مدرسه الحقيقه غار كيفاس بزاف تاع حنجان كان كونكورس ندير غار ديالني تما يروح شي بازي ساعات شو مدرسه غار كيفاس مو غادي تعاود يجيني الا من غير غادي المدرسه شنو حنجاني لقيت وسط شحال زكام إلا نتصور إلا غنغي النيفو تسمى نفرخ لا كاين يعرف حضان إلا غنغي النيفو ما فورتي خلني غاك حنجي نجيبوا الفنون التشكيليه غنجي نيكا لا بيولوجي تبع الدراسه الناني خلني نجي غدا فرنسا مدرسه فرنسا قاعدين غادي تسمى القصه قاع يعني تو سيد فرنسا نيشان من تندين من اكسون بروفونس معروفه هذه جندين كي الجنوب كي زاود فرنسا فرنسا معروفه خص ندير دوامات ديال الفن تما بزاف الفنانه الفرنسيين عايش ندير لوغا ماتيس زولا جنش خريفه سيزان بزاف هذا اسم خاص تقني تماني غستيش تندين دوامات تزوريه ندير دوامات تزوريه عندي الطن زياد ماشي هذاك بزاف الطلبه 30000 في محضان والمغرب غادي قيم غادي السعد غادي من سنين تجربه نعاود العمل مزيان سيدي قصحانه بزاف ناغو انا غادي فرنسا نفعلون في تياترال الجامعه اللغه النميزيه قاعدين نشوف نقاش ديال المغرب لو ميج نيرسناني نغدي اللغه الناني تما زي غنقول اللغه غير ما نشي ضعف بالمقارنه من قان وقت ويخص تما غادي شنو ندور الانرجي باش هاد نوخ النيفو ني فرنسي تصور اللغه ما كي الميدان لا براتيك الى تجي نجهد الى تسمى قاه من المقارنه كي فرنسيسان الى غير نخدم فورتي غنتسمى الى غنغ مستوى باش اللغه غير غنمشي اللغه غير تسمى من يخت دراماتيش سنين اذا متني تويدين 8 سنين تويد لا ليسونس ايوا زات نيغسو زي ما يتكمرد في غريديني ما مش ما تقيم دي فرنسا غتدخلوا في الدين خدمه نيغ سيد نيشان دا هولندا نيغ دي فرنسا خص بزاف يبدوك دي فرنسيس نقاري تقيم دانيتي ما شو سي غدا هولندا كاع الحقيقه ودوزيغ شي تقيم تسمى غدا كوسايتشا مو قاني اسبانيا هذا الدوره بوركي الوالدين قاندا يسمعك قاندا شي حاجه يبدوك الناس حكي نقيم شي حاجه شهرين خنقول ومي غاد ومي داكسي غتجي في الجنه في غدا خايف فيها 4 سنين دي هولندا دي هولندا تسمى سمو شي دار ما ندو في 4 سنين كي درت سنين زيارته وسكا والو قاع يعني وسبين تاع شي وسخدم شي وسكا والو قاع جماد ستابيليزا قيجان هولندا المغرب راح تصدم تزدايثين الشق تزوريدا دي هولندا ما ناس كواس تمسا كاع ذا قودان تطفان غير تهتم السيار تزوري شاكيني غير يمكن ابريد عاري واخد وحدي ما لقاك السيو ماشي لان هو مشكت هذا هولندا هو كتازي 10 سنين قاي خدمه وحدي تما ورخمت الزكار وقبل مي ناخ ديك الدراري وخان جروب ثيدرين نوي داكينا يمكن كتازي من سنين تعيش ما راه تما ونزل شي بزاف زي حوايج بارا ثاني هذاك موسيقى اشتري دي قصيتين في بينتر تما كي الجويه مي دوري غاميه تما يمكن كاين 10 سنين كيمين كيغدر خدمه الجيغ طايق الحقيقه وقت تصفق شي بزاف بارا ولكن
وما يبدا شقاك وقرشي جروب منثدرين لان زعما الظروف ناني ما يخدم بسريس ناني بدا غير خليتي التجربه ناني ذات كارتونس لا كاريكاتير. هما محمد قبل ما يعدان نسيو شويه كارتونس ما مشيت تسنى منش الى افساري نش مزواروني ليكسبوزيسيون كيدا دي هولندا كيدا دي يوتريخت عاودنا شوي خوش سناني خوش قاسني زي الى غير اذا غير اذا جم دوكرينو ذا يوتريخت غاسي جن ريستورون تخوك جنا غاسي جم كاني مقاي خوا اكل شرو غامي غا خدمه قيمه الصوره كيسي مني كنقدر امكانيه تخدم واحد ماتريال ديالي واحد بينتوره بدا خدمه كوم كانوا قاديني وخدمه ما خص نزار التكنيك اللي استعملها سبينتور هذه جدي وفعلا اكسبوزيتي ديال الزكارو تيكا قلت لك وتريخت شكل الحقيقه كلشي كمني عدن وريخ شي اللي قال غير باش هذيك اكسبوزي شميدات بينتا بزاف ريت بينتا غير خفينو تسمى تصواتي الجغاري شمي تاريخ عاود يقسسين تاريخ خفينو تاريخ الجغديني ثم بعد قاك 10 سنين من السنين بعد تما قليل الصوف حوايج برا باش تيجي الوقت تما صار يبدا من يتفقع بروح للزود خاكي روميان زود خاكي الدراري ثباتنا عندك المعارض هذه ما يمنش سنتاغ كاع كنا نديرو وقتني ومي غتكز في ساعه مزوارو اكسبوزيسيون الى الطاس يمدان سورتو هولنديان خصني تمرخم ثني جازون خاك سنكتا و كيشعز مني تمر طواه نخدمت واثي تما زي غتخدم مره سيماني توض كيتسن دير وقت ني غنرجوخ واش قاكر خمتي دقا دروك يمكن مقارنه كثني روحتني قاكر خمت قليل نزال البروسيس تسمى ذور بزاف عدد زميلات دقا دير وقتني نزال خدمه لي تكنيك ناني زيكسبيريونس ناني بينتورا ذو خمسني ذاك اللي تسمى المقارنه كميله دقا روحتني يجي الفرق مع وفعلا لو هما من دقا المعارض كيموها خاط بيش خضرين تمزان تسمى تعجبنا سني يوذان ولان هذه لا تكنيك عاودي دقا تسمى يمكن هنا دقخت وتديك حدا الطاس بزاف واش ما صنش جن خدمه يونيك يتسمى تجيبو مع الريت استعمال دي جديد استعمال عاود اليمنتن استعمال اربعه من ديناي خمس يوم رجع دي فرنسا الى خدمه الابستراكسيون بزاف ما بيور ابستراكت خدمه سليسين لي سامبول مازيغ سروشه من كنت مغارين ذيك كازني ومي غادا صرا هولندا خدمنا في جبريل نوني سما قد جان لا فيغوراسيون لابستراكسيون قد جان من يتظهر تزا من يتظهر شيء والساده في ذاك السربده حوايج عندك نيروغا لي سين لي سامبول مازيغ لان لي سين لي سامبول مازيغ هو ما يحكي غيرش البحث في فرنسا البحث نديوا البحث ليسونس قالس لو سونس دو سين اي دو سامبول دون لا كولتور بربر دون لا كولتور مازيغ تسمى من معنا غير غاسن هذيك كازن روشه مني ذيك جزيره ديك مكور شهر الى استعمل محمد الخاضر مرحبا سيوران شوي خمس زروي توسنا تزورين تمازيغ ما وميسيور ذا ثيكاز سنيلا ثيكاز دي جنام دي جمونه يتوسن على شناي مازيغن تزوري و نعقب شوي غاد الثانح مزروي ما باش يتسمد ارمانيا ما نتفركوا مزروي غنسيوضني غير خفغنسيو رحمه نوض غوا السنعر امين تكتشك نشد مرمين تاف زكي الفنان غير مقرن قاعده كي اوروبا مثلا بول كلي الفنان معروف ظليمان الفنان غاس نزق الفنان غاس قايم مقرن قاعد وليمان بول كلي نيغ جوميرو نيغ دوشون بزاف الفنانين استعملن لي سين لي سامبول الى غاسنا مزيار لوحات نسن وذول لوحات نسن من اشهر اللوحات غاسنا تسمى كي العالم لي سامبول ني وجي تسنزي ثيران تمازيغ تيفيناخ قبل ما تيري تيفيناغ الى جنتيكاز لان ذي فينا مركا تحضر صدي فينا خزا كي كاس تفت بزاف الحوايج بزاف لي زيليمون كي تيفيناغ تاع كي كاس تاع قام كي تيفينا على اي المهم مانيني لي سين لي سامبولا خدمه ارتيستات كوستنا دي اوروبا دي غليبا دي فرنسا دي جن فنان نعاود ذاش الحق انا الشرقاوي